بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم تقبل منا مجلسنا هذا واكتبه لنا في موازين حسناتنا. طيب، وصلنا إلى العنوان الخامس: أنواع الإجارة حسب تاريخ انعقادها. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رأينا فيها الإجارات المتداخلة، ورأينا فيها الإجارات المتتالية. نرى اليوم بإذن الله وعونه أنواع الإجارة حسب تشريك أطراف آخرين في العقد. من الذي يمكن أن يشرك طرفا أجنبيا في عقد إجارة؟ المؤجر أم المستأجر في تقديرك؟ مستأجر فقط؟ المؤجر بشرط هذا. أعطيك مثال. يعني أنا مالك لربع أو مالك لبيت أو مالك لمنفعة، قل حتى منفعة، بعت نصفها إلى الغير واستبقيت على النصف. هذا المشتري الجديد إذا دخل على عين مستأجرة للغير، عقد الإجارة لعلمكم حينما يباع الأصل المستأجر ينتقل معه عقد الإجارة. هذه قاعدة احفظوها. إذا بعت منزلي المستأجر لا يمكن للمشتري الجديد أن يرغم المستأجر الأول على الخروج من البيت، لا يمكن حتى ينتهي عقد تسويغه. يريد أن يرفض، يأتي إلى البائع ويقول له: تعال، أنت غششتني، لم تخبرني بهذا المستأجر. لكن لا يقول للمستأجر: اسمع، أنا المالك الجديد، اخرج من البيت. لا يمكنه. فإذا أنا مثلا حين أكون مالكا للبيت بعت شطره، مالكا لأرض مؤجرة لك أنت وبعت شطرها. هذا المشتري الجديد سيحل معي فيما لنا وما علينا في هذا الأصل، أليس كذلك؟ إذن انظر يا شيخ فيصل، انظر، هذا مالك لعين مؤجرة، تصرف في العين المؤجرة بوجه التفويت. رأيت؟ إذن ليس المستأجر فقط. كلامك صحيح، نعم، المستأجر يستطيع. كيف يستطيع المستأجر أن يتصرف في العين المستأجرة؟ المشاركة معه غيره. أحسنت، أن يشرك معه غيره أو أن يؤجر العين من الباطن إلى الغير. رأينا هذا، أليس كذلك؟ طيب، إذن سادسا: أنواع الإجارة حسب تشريك آخرين في العقد. تنقسم الإجارة بهذا الاعتبار إلى نوعين: النوع الأول إدخال المؤجر شركاء في ملكية الأصل. إدخال المؤجر شركاء في ملكية الأصل. أجازت المعايير الشرعية لمالك العين المؤجرة
أن يبيعها إلى الغير، أن يبيعها إلى الغير. نص معيار الإجارة في البند السابع، في البند 7/1/2، 7/1/2، 7 شرطة 1 شرطة 2، افتحوا الظفرين. يحق للمؤجر بيع العين المؤجرة، بيع العين المؤجرة لغير المستأجر. يحق للمؤجر بيع العين المؤجرة لغير المستأجر. اسمعوا، حينما يقول لك المعيار يحق للمؤجر أن يبيع العين لغير المستأجر، لا تفهم من هذا أن بيع العين للمستأجر لا يجوز، لا تفهم هذا، لا، يجوز بيع العين المؤجرة لمن استأجرها، يجوز، لا شيء في هذا، ما خالف في هذا مخالف فيما أعلم، الله أعلم. إنما المعايير هنا تتحدث عن بيع العين لغير من يفترض أن تباع إليه، فكأنه يقول هذا بيع فيه إشكال، لأن المنفعة هنا ليست ملكا للمالك، المنفعة باعها إلى المستأجر. منفعة السكنة عند المالك ليست عند المالك، منفعة السكنة باعها. عقد الإجارة ما هو يا جماعة؟ عقد الإجارة هو عقد بيع منفعة. فأنا حينما أقول لك أنني أجرت هذا البيت لفلان، هذه تساوي في الفقه أنا بعت منفعة السكنة لفلان، هذين العبارتين متساويتين سيان. فحينما أكمل بيع الرقبة إلى نفس هذا الذي بعته المنفعة لا إشكال في هذا. إنما المعيار يقول لك فماذا لو أنني بعت المنفعة لفلان وبعت الرقبة لعلان؟ تقول لك المعايير يجوز. فهمت؟ إذن يحق للمؤجر بيع العين المؤجرة لغير المستأجر، وتنتقل ملكيتها محملة بعقد الإيجار. فهمتم الآن؟ تنتقل ملكية العين إلى الغير محملة بعقد الإيجار. لأنه حق للغير. ولا يشترط رضا المستأجر. ولا يشترط رضا المستأجر. أنت حينما تريد أن تبيع إلى الغير عين المستأجرة لست مطالبا شرعا بأن تستشير المستأجر وتقول له اسمح لي ببيع هذا المنزل إلى فلان. لا، الشرع لا يطالبك بهذا، أنت مالك للرقبة، في وسعك أن تبيع. لكن اسمع، نعيد الكلام، ليس في وسع هذا المشتري الجديد أن يخرج هذا المتسوق إذا لم يعلم بهذا الإيجار. في وسعه أن يفسخ عقد البيع، لكن ليس في وسعه أن يخرج المستأجر. إذا قلنا لماذا؟ لأن عقد الإيجار ينتقل مع عقد البيع، ولا يشترط رضا المستأجر. أما المشتري فإنه إذا لم يعلم بعقد الإيجار فله فسخ البيع. أما المشتري فإنه إذا لم يعلم بعقد الإيجار فله حق فسخ البيع. وإذا علم وقبل فإنه
وإذا علم وقبل فإنه يحل محل المالك السابق، فإنه يحل محل المالك السابق في استحقاق الأجرة عن المدة الباقية. فإنه يحل محل المالك السابق في استحقاق الأجرة عن المدة الباقية. انتهى كلام معيار الإجارة، انتهى الكلام المعيار. وكما يجوز بيع الأصل لغير المؤجر فإنه يجوز بيع الأصل لغير المستأجر، فإنه يجوز بيع الأصل للمستأجر. هذه معلومة ما نريد أن نؤكد عنها مجددا. طيب، هذا النوع الأول. إذن النوع الأول إدخال المؤجر شركاء في ملكية الأصل. النوع الثاني الآن إدخال المستأجر الآن شركاء في ملكية المنفعة. إدخال المستأجر شركاء في ملكية المنفعة. قد يقوم المستأجر بإدخال أطراف أخرى معه بنسب يتفقون عليها في ملكية المنفعة، بنسب يتفقون عليها في ملكية المنفعة. وعلى هذا الأساس يلتزم المستأجر الجديد بأن يدفع حصة من الأجر إلى المالك الأصلي، بأن يدفع حصة من الأجرة إلى المالك الأصلي في حدود منابه في ملكية المنفعة. طيب، من فوائد هذه الصيغة في التطبيق البنكي أنها تمكن البنوك الإسلامية من إيجاد قنوات مالية لا سيما للمؤسسات التي تعاني من عجز في السيولة، أنها تمكن من إيجاد قنوات مالية لا سيما للمؤسسات التي تعاني من عجز في السيولة إذن تيسر تأمين تلك السيولة عند الحاجة، تأمين تلك السيولة عند الحاجة. بإدخال شركاء معها، فيما تملكته من المنافع. وفي المقابل تيسر لأصحاب فوائد السيولة،
استثمارها لفترات محددة حسب الحاجة. استثمارها لفترات محددة حسب الحاجة بالمشاركة في ملكية تلك المنافع. عند إعادة تأجيرها للغير بأجرة أعلى. وإمكانية التخارج في فترة لاحقة. كما أن هذه الصيغة تفتح للمؤسسات المالية مجالا جديدا لإصدار صكوك المنافع. المؤجرة بدلا عن صكوك الأعيان المؤجرة. بدلا من صكوك الأعيان المؤجرة التي تتطلب وجود أعيان بصفة مستمرة على ملك أصحاب تلك الصكوك. نشرح هذا الكلام. طيب، انتهيتم؟ قلنا كما أن هذه الصيغة تفتح للمؤسسات المالية مجالا جديدا لإصدار صكوك المنافع المؤجرة بدلا من صكوك الأعيان المؤجرة التي تتطلب وجود أعيان بصفة مستمرة على ملك أصحاب تلك الصكوك. نشرح هذا الكلام. طيب، تذكرون حين فتحنا القوس المتعلق بالتصكيك وأعطينا المثال المتعلق مثلا بتصكيك الطريق السيارة الرابطة بين تونس العاصمة وجنوب البلاد. قلنا من الناحية الشرعية كيف يقع هذا الصك؟ تأتي الدولة وتقول يا جماعة، هذا المطار أو هذه الطريق السيارة مداخيلها في السنة وفقا لوثائق المحاسبية المتعلقة. انظروا، هذه وثائق 5 سنوات خلت، لم تنزل المداخيل عن 10 ملايين دينار في السنة. طيب، ما رأيكم أن أبيعكم أو أؤجركم؟ إن كان بيع فصاروا مالكين، وإن كان تأجير صاروا مالكين للمنفعة. وتعرضنا للإشكال المتعلق بتملك الممتلكات السيادية لغير الدولة، فلا يصلح بيع الرقبة، تحتفظ الدولة بالرقبة وتؤجر المنفعة. تقول انظروا، أنا أريد هذه 10 مليارات لكم، أنا أريد 6 مليارات فقط، تعطوني إياها الآن. تفضلوا اشتروا مني صكوك سأؤجركم هذا لمدة 10 سنوات. طيب، 6 مليارات في السنة في 10 سنوات كم؟ 60 مليار. سأصدر صكوكا قيمتها 60 مليار. عندما أصل إلى هذا المبلغ يغلق الاكتتاب، وحملة الصكوك ينتفعون بعائدات هذه الطريقة السيارة لمدة 10 سنوات. إن جاءت 10 فلهم، وإن جاءت بالأكثر فلهم، وإن جاءت بالأقل فلهم.
ينتفع كل حامل صك بنسبة تعدل ما يملكه من الصكوك في هذه المنفعة. هذا إذن فيما يتعلق بإجارة المنافع. لو فرضنا أن التصكيك هنا لم يكن على المنفعة إنما كان على الأصل، فالدولة هنا ستبيع، تقول يا جماعة تعالوا، هذا من الأصول التي تدر علي دخل في السنة يأتيني ب10 مليون دينار، 10 مليارات من المليمات، أنا مستعدة لأن أبيعه ب500 مليون دينار، 500 مليار أو أكثر أو أقل، مليار دينار، قل ما شئت، لست أدري، أنا أقول للتمثيل فقط. ماذا يعني الصك لحامله في هذا المثال؟ يعني أنه ليس مالكا للمنفعة فقط، إنما مالك للمنفعة وللرقبة. مقتضى هذا أن صكوك تملك الأعيان تعني تملك جزء من الأصل، أليس كذلك؟ طيب، إذا رأيتم الفرق بين تصكيك المنافع وتصكيك الأصول الأعيان في هذا، في أنك حينما تصكك أصلا رقبة تبيع الرقبة تخليت عن الملك لصالح من؟ لصالح حملة الصكوك. أما حينما تصكك منفعة تخليت عن المنفعة فقط لمدة، تماما مثل صاحب المنزل يتخلى عن منفعة المنزل لمدة سنة أو سنتين، مدة للعقد، وفي وسع أن يسترجع. إذن رأيتم الفرق بين هذا وهذا. هذا الذي يقوله هنا، قال أن هذه المسألة إدخال المستأجر شركاء في ملكية المنفعة هي تشكل حلا للبنوك الإسلامية التي لها عجز في السيولة، وتشكل حلا للبنوك الإسلامية التي لها فائض في السيولة. أما التي لها عجز في السيولة فكيف يشكل هذا التشريك حلا لها؟ نفترض مثلا أن المصرف الإسلامي الفلاني مالكا لمنفعة متسوغا مثلا، دعنا نقول مسوغا ليكون المثال أوضح، سوغ عمارة من العمارات التي يملكها، سوغها إلى مؤسسة من المؤسسات. طيب، عفوا، تسوغ لأني أريد أن أظهره في موضع الذي يملك منفعة، لا في موضع الذي يملك أصلا. تسوغ عمارة من العمارات لتوسعة إدارته المركزية التي لم يعد تتسع لها الإدارة الأصلية. هذه العمارة أكبر من احتياجاته لتصريف المهام، ربما يحتاج منها إلى 4 طوابق وفيها 5 أو 6 طوابق. ففي وسع البنك هنا أن يقول انظروا، أنا تسوغت هذه العمارة. من يتسوغ لمدة سنة أبيعه، أنا مثلا تسوغت هذا ب100,000 دينار في السنة. من يتسوغ شطر هذه العمارة ب75,000، فأكون قد ربحت مرتين، مرة لأنني أجرته ما قيمته 50,000 ب75,000، ومرة لأنني تحصلت على سيولة لأسد بها عجزي في السيولة. طيب، يأتي بنك آخر يتسوغ، يقول أنا أتسوغ منك ب75,000، ولكن دعني
سأؤجر هذا شطر العمارة هذا إلى أطباء ومحامين وعدول تنفيذ بالمكتب وبالشقة وبكذا فيكون في وسعي أن أسترد 75,000 هذه التي استأجرت بها شطر العمارة، في وسعي أن أستردها 95,000. فيكون هذا قد وظف ما له من فائض في السيولة، وظفه، وجد له مجالا ربحيا حلالا، لأنه استأجر ثم أجر من الباطن، تماما مثل ما فعل المصرف الأول. فيحتاج هذا لتصريف فيصلح هذا لتصريف فائض السيولة ولسد عجز السيولة. طيب، يقول لك الآن في وسع البنوك أن تصكك المنافع بناء على هذا. قد فهمتم الآن معنى تصكيك المنفعة. حين تمتلك أصلا تحتفظ بالرقبة وتؤجر منفعته لمدة، ولست تخشى مسألة الصورية في البيع وإعادة الشراء مثل ما يقع في صكوك اليوم. سنأتي بإذن الله للصكوك في موضعها. لست في حاجة إذن إلى هذه الصورية في البيع. أنت أجرت منفعة واحتفظت ابتداء بملكية الأصل. طيب، نواصل. إذن نوقشت هذه المسألة في الأوساط الفقهية. نوقشت هذه المسألة في الأوساط الفقهية ومن قبل الهيئات الشرعية للبنوك ويظهر من كلامهم أن هذه الصيغة تكون جائزة شرعا إذا قام المستأجر بإدخال غيره معه في عقد الإجارة. إذا قام المستأجر بإدخال غيره معه في عقد الإجارة. قبل تأجير العين من الباطن. إذن يشترطون أن يقوم المستأجر بإدخال الغير معه في عقد الإجارة قبل تأجير العين للغير من الباطن. تعلم لماذا؟ لأنه حين يصير مالكا، في مثال العمارة، حين يصير مالكا معك للمنفعة، دخل معك في عقد الإجارة ابتداء، صار ماذا؟ صار مالكا لها، أليس كذلك؟ صار مالكا للمنفعة، فأجرت أنت معه إلى الغير إجارة من الباطن لما تملكا. بينما حين لا يكون مالكا معك للمنفعة، سيكون في شكل مصرف الديون. ستفهمون هذا، اكتب هذا. لأن المستأجر يملك حق منفعة الأصل، بعقد الإجارة المبرم بينه وبين المالك الأصلي. فإذا ما قام هذا المستأجر بعقد إجارة من الباطن،
فإنه يكون قد أخرج حق المنفعة من تصرفه وملكها للمستأجر الجديد. فلا يبقى بيده شيء يتصرف فيه. فلا يحق له إدخال الغير وإشراكه في منفعة خرجت عن ملكه. فلا يحق له إدخال الغير وإشراكه في منفعة خرجت عن ملكه. ويكون تصرفه من قبيل التصرف في الديون. ويكون تصرفه من قبيل التصرف في الديون. نشرح هذا الكلام. طيب، إذا أجرت لك أنا العمارة من الباطن، ثم أتيت أريد أن بعد أن أجرتها لك أن أدخل معي البنك الثاني الذي أردت أن أؤجره نصف العمارة التي لا أحتاج إليها. دعنا نعود لنفس المثال. أجرت له من الباطن ماذا؟ أجرت له منفعة لم أعد أملكها، إنما أجرت له منفعة أنا نفسي أجرتها للغير. فمتى يصح؟ عندما يدخل معي هذا البنك في عقد الإيجار الأول الذي يربطني أنا بمالك العمارة كاملة، فيستأجر معي نفس العين من مالكها الأصلي ويؤجر معي نفس المنفعة للغير. فيكون حينما أعطاني هذه 75,000 أعطانيها مستأجرا مني من الباطن أو مستأجرا معي من الأول، وفي الحالتين يجوز له أن يؤجرها للغير بأكثر أو بأقل أو بنفس النسبة، وإن لم يكن يعني التفصيل دقيقا هنا، لأنه هنا إما أن يدخل متسوغا معي أو أن يدخل متسوغا مني، لكن الذي لا يجوز هو أن يدخل بعد أن فوتت في المنفعة للغير. إذا فوتت في المنفعة للغير وقلت له تعالى يا فلان تسوغ شطر العمارة من علان، ما يكون دوري مصرفا لدين بين المنتفع بالمنفعة والمستفيد الجديد؟ ليست وظيفة نافعة لي، لأنه لا عائد فيها، إنما هي وظيفة الوسطاء. فهمتم يا جماعة؟ فهمتم؟ بالمثال يتضح الحال. مثال العمارة أرجو أن يكون قد أوضح في أذهانكم هذه المسألة. طيب، وقد جاء هذا المعنى في الفتوى الصادرة عن الندوة الفقهية الثانية للبركة. وقد جاء هذا المعنى في الفتوى الصادرة عن الندوة الفقهية الثانية للبركة، حيث نصت على أنه إذا خرج حق المنفعة من تصرفه بعقد إيجار لاحق،
القصد من تصرف المستأجر. إذا خرج حق المنفعة من تصرفه، الهاء هنا تعود في الأصل على المتصوف. إذا خرج حق المنفعة من تصرفه بعقد إيجار لاحق، فلا يجوز له عندئذ التصرف فيما خرج من ملكه وأصبح دينا له في ذمة الغير.